المقادير كنحتاجو 2 زلايف ديال الدقيق الابيض، زلافه ديال فينو، ملعقه كبيره ديال السكر سنيده، ملعقه صغيره ديال ملح، ملعقه 2 معالق ديال الزيت، شويه ديال الزعتر، ملعقه ديال الحليب بودر، ملعقه ديال خميره الحبوب، والماء دافئ حسب لجمع العجينه. هادو هما المكونات اللي غادي نحتاجوهم نمروا الطريقه. كنحتاجو السكر والملحه، حليب بودر، خميره حبوب، ماء دافئ، نخلطو مع اضافه الماء. العجينه كنضيفو الزعتر والزيت وكندلكو العجينه ديالنا مزيان. كندلكو العجينه ديالنا مزيان، كناخدوها وكنحطوها في اناء مدهون بالزيت وكنغطيوها وكنخليوها ترتاح. مرينا العجينه، كناخدو الفينو كنرشو فوق الطاوله وكنقسمو العجينه على جوج. الكبيره كنبسطوها على شكل مستطيل، كناخدوها وكنحطوها في الطبق. كنسرحوها على شكل دائره في الطاوه، كنخليوهم يرتاحوا مده 10 دقائق او 15 دقيقه. العجينه ديالنا ترتاح، كنتقبوها بالفورشيط مزيان. تقبلنا العجينه ديالنا، كناخدو صوص الطماطم اللي عندنا وكندهنوا بها العجينه ديالنا. وكذلك الفلفل الخضراء والحمراء، زيتون، كتبقى الاضافه حسب الاختيار، وكندخلها الفران. طيب لينا نص طيبه كنخرجوها وكنديروا ليها الطون، الزيتون الاسود، ثم الفرماج، ثم كنرجعوها للفران غير يذوب الفرماج. النهائي ديالنا ديال البيتزا ديالنا، نتمنى تعجبكم، وإلا عجبتكم ما تنساوش تضغطوا على زر لايك، وشكرا.